شنو؟ تلعب جولة. يلا نلعب جولة، احسن ما نلعب بي. من وين انت ولك؟ من المغرب. ها. شو؟ تعرفني؟ ايه. تلعب احكام؟ انت تلعبين احكام؟ انت بتلعب مع العنابية، صح؟ صحيح والله. ايوا، العنابية. عرفتها هاي من طرف صديقتي، عرفتها هاي من طرف صديقتي، صح والله. هسه راح احكمش 10 مرات توقفين وتقعدين، ها مشعره؟ على الصدام يا متهالك. لا، من 2000. من 2000، ايه. اخليش توقفين وتقعدين 20 مره. يلا جيب جولة. يلا شباب، يلا بنات، تكبيس، ورد، اي شيء. عرفتها هاي تلعب ويا صديقتها، تلعب ويا احكام، يعني تسوي فعاليات حلوه، عرفتها. جيش، كبسوا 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 كبسوا. ليلى. شو؟ قولي اقسم بالله ما اهرب. اقسم بالله ما اهرب، ايش بيك؟ انا اعرف صديقتك، اعرفها صديقتك، اعرفها، صحيح تسوين احكام انت. لا مو ليلى، تعرفين رجال انا يعني اصلي وكذا، فما اريد يعني تصير سمعه علي مو حلوة. دائما دائما بلعب مع العنابية، ممكن تشوفني، بس الحين غيرت. والله. صح والله. يلا شباب، سامعين هذا المثل مال من فوق؟ الله الله من جوا يعلم الله. يلا يا ولد. guys، كبسوا يا عيوني، كبسوا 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 كبسوا. لا تخلونا اوقف هذا، جيبوها، شو اسمه، افتهموا علي. تكبيس تكبيس يا حلوين، تكبيس. افتهموا علي يا شباب. اول جولة نكبسوا. افتهموا علي يا شباب، جيبوها، شو اسمه، شمس شموسه ضاجت، قامت تدز لي موطه. guys، كبسوا يا عيوني، كبسوا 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 كبسوا. تكبيس يا عيوني، تكبيس. جيبوها هيك، افتهمتوا علي. يلا شباب، محمد العراقي، يلا. كبسوا كبسوا كبسوا. تابعيني تابعيني بشعره. سويت لك متابعة. يلا، وانا راح اسوي لك واحد، يلا سويت لك. guys، كبسوا كبسوا يا عيوني، كبسوا. قفاص قفاص، من عنده قفاص؟ اول جولة نكبسوا يا حلوين، اول جولة نكبسوا. هسه راح العب وياك، اذا تسوي لي واهس وونس راح العب وياك، اظل العب وياك. okay. يلا. okay، راح هلا. شموسه الحلوة. تكبيس تكبيس يا حلوين، تكبيس. شباب، ويا شموسه ويا شموسه، هالبنيه والله العظيم خجلتني، اقسم بالله انا ما اريد اتنزل، ما اريد اتنزل والله. شباب، باقي 500. guys، كبسوا يا عيوني، كبسوا كبسوا. لان ماكو احد، ماكو احد، وهي قاعد تنزل بحد. وين القفاص شباب؟ حسن، افتهم علي حسن، انت مقدم عندي بالجيش، ترى ما عندي احد، افتهمت علي حسن؟ تكبيس يا حلوين، تكبيس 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 تكبيس. واول مرة تفوت ال live، خلينا نلعب باوع. انا عبال الساعة 10 بالليل، ب 11، ب 12 ناس تجي. اسطورة. انا افتح الساعة 11 بالليل يوميا، بقى 3 و2، بس لانه جاي من المانيا تعبان فتحت هسه. حسن يا حسن، حسن مقدم بالجيش، حسن شوف جيش الدفاع الجوي. guys، كبسوا يا عيوني، كبسوا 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 كبسوا. يا كريم يا رحيم يا الله. لا لا، هسه انا اصعد لها ال live، انا راح اصعد لها ال live، طبيت يمها من حسابي الثاني، هسه انا اصعد لها ال live. ليلى صديقة صديقي، صديقة صديقتي. يلا يا وليد، فضل وليس امر. ليلى انت يراد لك شو يسمونه حوت، ما راح تلحقين. شنو؟ اقول لك ما راح تلحقين بيه. ان شاء الله نجيب الله مطر، صحيح ونعم بالله، صح كلامك. guys، كبسوا يا عيوني، كبسوا كبسوا كبسوا. الحكم الاول. توقفين وتقعدين 20 مرة، تعرفين احكامه، توقفين وتجلسين 20 مره. الحكم الثاني ترفعين يديك وتسوين شاورما 20 مره، شاورما تلفين. الحكم الثالث تسوي لي موطه 20 مره. يلا اختاري شو حكم. راح اسوي لك؟ موطه. الحكم الثالث. موطه، يلا. ايه، سمعتك. اختاري حكم، يلا. عافية، وقفي وجلسي 20 مرة، عافية، يلا. لا، مين اللي قال لك راح اوقف واجلس؟ انا راح اسوي لك شاورما. يلا سوي شاورما. 20 يلا. مرة، صح؟ يلا ايه، يلا 20 مرة لفي. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة.